إلك تحسن لا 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 لمن تعيد عيتو قرشي كم يجرب تنقلهم تم يمن دعت قرشي وحفظ بلا مسيلهم سي حقول ونه سيدا من تعيد لا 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 صلحتي يقرفوا معليف تقرف تزلق مش كنا يقرفوا سكع عندي تنقل زبد لا وياني يقرفوا هو إسرائيل حدا مساعد كون شوفوا لفقراوي عشان حاتيهم دستقوا يقرفوا سواي بدعم تنقل إن يغطيهم لعنات أنا ما ذاتيهم كن تو تلاحظوا أيضا يفدي كقرمك أمانة مدح له أوزي جواد حدد له هذا أوزي جنزب زقدف له ما ذاتيهم تلاحظوا أيضا يساعد من قستي أي فدتن حسن موبايلي أي من السواني مع الحسن حسن موبايل وسيدم طيب السويت موبايل مالت لا يكون السواد أفتو العد ولا من قستي أي صحوي أقرأني أثبت لك أسقيلو دام ذكريهم أسقيلو كايلاتي يسمع واحد تقني لقبر ده بحكو عزيلو معك لزنا إقرأني تقنع وقحان بقطة كقاوم يخيلان عقمد حزي كانت تعزي خمس جير جميرو من ذلو قاوتات ملحنا راغو وديا حزي زخمتي جميرو من يوزي قفا بقفا جميرو من يوز حدا سأل ما ديس ولا عصر سبدي نحل العاتيو أو عن ملحات رح اليوم كابتاتون عفراي راوي وني حوس عين بسم الله عفرا أو عن أعطيت تدودن لقدساتك بسم الله أم عفرا مالي لكوارح زبدة بسرون ولا تمدكم قدسي تم ولا تنقاري قدس نيو ناش تقول عمادتي صيام من شاوفاك ولا أنا تقول حالاتنا تيادين قدي هادين لا تنقفوا ما يكاد قدي يكاد عفرا لقونا مهدي من الجرس لزلوا نفتي سعيد لتنحسن عصر رديك أبراغو ون فوتوت إنا يوم زود سوات الدو تشوفينهم سعادات تدأخوينهم سي تشوفينهم يسوقوا بقرمك لما عندي لما لا تطوم زورو من دستس يعني تشوفينهم ما لا تطوم مريم زيادة لا بشترايا ولا أخدع لواي تدأخو سي سمعني؟ هو تاخينا لم تعمل على شوفن لو عينهم كيف لاتو ويدي هذا كان بصير بلا لواي أركاد شيء لك هذا كربح وحتى يقدس حنت ساعات أبي لهم تأثيرهم لا ساعات يا خوي مسك خيام أو لا لواي أركاد نفتح الدب لك هذا ممكن لا لواي أركاد وهذا ما نبهدي بعد حمد تقرأ يدن شوف ذرمها أنت هديون الطقم يقول هديون ساعتين خمسة هو بجد هو حياتي البانية تقرأ تاي بدر أنت هاي أبرز سيد واحد قلت راح نوقف عليه مرقطني أرديك هذه أيوة الله مشت كفيلة موت يوم كل سهادي أتا موت يوم يسوره أنا خمسة زود كويا ولا تي إف بي كده سبرا وده عفات ده ملحظة ده يفضي إف وزح تكلم يدن بخلاف ده الساعات شرح البال يدن أريد وده رديك مقنع؟ هو صراحة البها يدن كلها كنت يديرني ملحة يشتري صراحته ملحة عسكري الحلو منه كل ذي أتخفي كفلي قتضي كيني حبشة نكنا مساق خفي يولي يتو شو بقول شيء من تختاري ولي كذا شفتها
كسمعك نيرو يو بعد فين نمبر غير دفتي بيرو دويلتي انت عم تدور زلو انا دابس على غير ولسي سبوس يكون مسلم كرا ناس ديوا منطقة يسلم سبوق لهم عاوزي كان حما قلو انا راوي زلو عاوزي حما قلو تعمل قلا تعوم دو يو ودن يسوم دو جندو يسوم دو قليدا نفس بيرو دويدا عاو تايدي المسيركا وهذا خميرا كم تتفضى بحيلايا برخان قرينيا منقست اليبلاي منقست سعدون حاوش أقتلو كسكر كله بدرون يدبدب له حوتي أي رقوان منقست سعدي أي فقد الله بحوتي وطن أي سعد بطاي هو أيوة كابو سلطة أي فقد الله في بيرو نيجار يعني كم هذا خميرة الدود كينمو خام آتم دود خيكون أنا سي بزحي فتاي إذا تبغى رابعكم ما نحرق عفراسي فتاي لا كما يكون عتق بالدن لما عتق سبعين توسع عتق ولا نقرطان كحدث شغل الدمر كاو حادفو كنشتي بعدهم رهط نايمن أسي بدع له بديك قاوم ليا أول قيس قاوم وبن يكون بتوسع على الدوسي قال أنا صار دايو قال لي أبشر قبل يوم غير فرد دعمية عاوزين وركة قال سول يفوت يوم فليس نمشي يفوت يوم بعد الكليلين مرحبا إلى يوم هذا رديك هذا خميرة خميرة هي لبر خدني ما تحبني أنا هذا خميرة ضد الطريق الخفيفية وكساد الكاميرا بهالبولانية وكساد عين البولانية وكساد عادية مستمعة خطيرة مدخل وجن وزي هو هفتان بقى وبني كل جزء ناتي وضع عريس أو بني تقول زوجة أو بني عمادون نعمة زي بتحسب يعني هفتان بس لا بسحب زدو أنت عميل مسلم بس لا يدك شيء ذكرنا بسا فوقهم ذكرنا بسا عكس طريق تنعوض عكس كثير ذك تروح بعد كذا ما بخاني رجل نحن مش من قد سيكون بتعني يقود شاطر بتعني ما كل من كانت تجمع خطوة عقل ترى رجع لك حنقول توصل ما تبي سلدي أنا تفعل قصده عندي تقولون كنتي كذا يقول عندي تقولون صوت تقولون أتي بكنت رأسها أوزان مساكين قشعة كايتو أودوا إذا ده سرحلو سمع كده كان كايتو شوية ون قلنا اشتبهوا تقول كذا أزت تقول قصعت هم بدنا أشوف تاجر كذا هم بدنا جدا رجع كذا جدا بوين شيء تعيا جلو استلنيت سبعة ونص حسب سنة دافين نوفمبر سبعة ونص حسب دلالايسي سمع عنده دلالايسي دلت حدث أوراق وتقبل لشكورني وديلو المودي حق بيناتهم بقى مش تفاهموني ودمي حتى عاي انت سيبلكاني دلاله صلوا الرياس سيبلكاني نعمنس حدث أوراقوس يقفل السدس سبل بحط عياتا سمع هذا أنا هاي مقنعتي حدا نكون ينتهى لو تكون يكون شرح الصراحة هاي هو دام سمع جن سمع جدا نحر بنقص جدا نحر تقاوم جدا صديق نحر تقاوم من دمسي مقنع هاي يتحدى أوراقون نحر تفكين كات أنا فجند القرية دي مستكا